السلام عليكم ورحمة الله. اجيتكم فيديو جديد. بهذا الفيديو راح اورجيكم كيف بتنظفوا الماس اير فلو سنسور. طريقة كتير سهلة وبسيطة، وكل اللي بتحتاجه كفوف عشان ما توسخ ايديك، ومفك، ومنظف ماس اير فلو سنسور. هذا المنظف خصوصي للماس اير فلو سنسور، لا تستخدموا اي منظفات تانية، راح تخربوا السنسور، والسنسور كتير حساس. الماس اير فلو سنسور لما يكون وسخ، لما تدعس فول ثروتل ما بجاوب مزبوط، فلما تنظفه بصير يقرأ مزبوط، لانه الماس اير فلو سنسور كتير حساس، وهو بيعطي قراءة للكمبيوتر قديش يدخل كمية هواء على المحرك. فكته كتير سهلة، بتفكوا الفيش وبتفكوا البرغيين هدول، بعد ما تفكوا البراغي تسحبوه زي هيك بيطلع. شايفين قديش السنسور وسخ؟ شايفين الشعرة هاي؟ راح ننظفه ونركبه ونجرب السيارة. نستنى عبين ما ينشف ومنركبه على السيارة. بعد ما استنينا على 5 دقايق نشفت على الآخر. هيك بتنظفوا الماس اير فلو سنسور، وان شاء الله انه استفدتوا من هذا الفيديو. لا تنسوا توصلوا هذا الفيديو ل 500 لايك، وللي مش عامل سبسكرايب يعمل سبسكرايب ويضغط زر الجرس عشان يوصلكم الفيديوهات اول باول. هسه بدنا نطلع بالسيارة ونجربها. قبل ما نطلع بالسيارة بدي احكي لكم انه الماس اير فلو سنسور لما يكون وسخ او خربان بيعمل مشاكل. لما تدعس فول ثروتل ما بجاوب مزبوط، وامرات بتصير تقطع. فاول اشي اذا انتم بتواجهوا هاي المشاكل بتنظفوا الماس اير فلو سنسور، اذا ما زبط لازم تغيروه. فان شاء الله انه بتمنى انه انتم تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، وخلينا نطلع نجرب السيارة. طبعا في فرق، والسيارة صارت احسن. لا تنسوا توصلوا هذا الفيديو ل 500 لايك، وللي مش عامل سبسكرايب يعمل سبسكرايب ويضغط زر الجرس، ونشوفكم بالفيديو الجاي. بيس. ونفس الاشي سويت على سيارتي الكريسيدا، بس هاي راح ازيحها يعني عشان اطلع هديك. مش نجرب السيارة الثانية. بلكي حطيت هذا الفيديو بنهاية الفيديو.